السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أنس أحمد عبد الفتاح. موضوعنا اليوم: كيف تجعل صوت هاتفك يكون مرتفع؟ فقبل تنفيذ أي شيء يجب عليك أن تدخل على الضبط، ومن ثم تتأكد من أن مستوى الصوت مرتفع. فبعد أن تجده مرتفع فيجب عليك أن تدخل على قائمة الهاتف وتكتب نجمة شباك 9900 شباك، ومن ثم تختار هذا الزر تضغط عليه، فستجد أنه مكتوب ويخيرك شوز، يعني اختر لاو ومايد وهاي. فماذا سوف تختار؟ سوف تختار أنت هاي، وبعد أن تضغط على ذلك على هاي مباشرة سوف تجد أن الهاتف يعيد تشغيل نفسه. وأرجو أن تكونوا استفدتم من هذه الحلقة، وأرجو أن تدعوا لي بالتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو إن أعجبكم، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة ومشاركة الفيديو. وشكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.